السلام عليكم، جمعة مباركة. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف رمضان جاكم؟ سريع ولا جاكم باقي ثقيل عليكم؟ انا الحمد لله جاني رمضان سريع، سبحان الله. اليوم جمعة، قلت خليني نشارك معكم شي كادوات جاوني. قلت لازم نشارك مع الناس العزاز ويقولوا لي رأيهم كيفاش جاتهم هاد الهدايا اللي جاتني. ونتمنى لكم جمعة مباركة، وهاد الأيام الأخيرة في رمضان تدخل عليكم بالصحة والعافية وبالسلم والسلام، والله يبعد عنا وعنكم أولاد الحرام وبنات الحرام. الله يخلينا دائما نتعرف على الناس الطيبين، الناس قلوبهم النظيفة، العقلية ديالهم النظيفة، قلبهم الأبيض، الناس اللي تحسي بيهم ما يغلطون على الناس. يعني ابغي الخير تلقى الخير، كل ما يدور على الخير والله يلقى الخير، واللي كيدور على الشر دائما هيبقى يدور على الشر، وربي ما راح يخليه يزيد قدام، حيبقى دائما في نفس المكان اللي هو فيه. هذاك الشيء علاش خاصنا حنا نطيبوا قلوبنا ولساننا، اهم شيء اللسان. الا لسان صار طيب وكلام، كلمه بس كلمه طيبه تقدر تاخذ فيها كم حسنه. اهم شيء لا تجرحوا الناس، لا تخلوا الناس تنام وهي في عيونها دموع، دموع الندم، دموع النكد، دموع الحزن. لأن كل ما بيتي أخوك ولا أختك وهي دمعتها على خدها، تراها الله سبحانه وتعالى ما راح يسمح. لأن الواحد دائما خليه كل واحد يكون طيب وأخلاقه كويسة. يعني مهما كان الإنسان، مهما كان احنا غنموتوا، مهما كان قبرنا راه ما نعرف فين قبورنا فين حتكون، ما نعرف آخرة أيامنا كيف حتصير. يعني داكشي علاش خاصنا حنا نكونوا مزيانين مع بعضياتنا، نساعدوا بعضياتنا، نوقفوا مع بعضياتنا، ما نضروش بعضياتنا. خليو هذوك اللي كيبغيو يديروا شي حاجه ماشي تلي، حنا نبعدوا منهم، ما خصناش نتقربوا ليهم. ولا رجعوا بغاو هادي، نعطوهم فرصه، ولكن ديك الفرصه تبقى لها حدود، ماشي هذيك كيف ما كانت في الاول. لا، لازم تكون ديك الفرصه تكون لها حدود. والمسامح كريم، هذا اللي كنقول. ورمضان كريم، ويومكم كله إن شاء الله تفاؤل. أول حاجة جاتني هاد العباية من عند واحدة من الأخوات، والله حتى فاجأتني بها وما شاء الله، وجبتها ليا من هنا، حيت إلا كنا طالعين ولا هادي ما طلعش العباية. بعض المرات الواحد كيكون لابس كات يبغي يصلي، تكون إلا كانت الكم واسع اليد كتبان، الدراع كيبان. وجابت لي مسكينه هذه، والله عرفتي داكشي ماركه، ولكن ما بغيتش نبين الماركه ديالتها، لان قال لك القنوات الغير مفعله ما خاصهمش يبينوا الماركات. والعنق ديالها جات بحال هكا مجموع زوين. شوف القماش ديالها كيفاش داير، شوف كيبين لك هذا، شفتي الجودة والخامة ديالتها زوينة كتحمق ما شاء الله تبارك الرحمن. بغيت نوري الماركة ديالتها، لا قالت لي واحدة من الأخوات لا ما توريش الماركة، لأن الماركة راه تقدر. المهم ها هي، ولكن نخبيها ما غاديش نوريها. وهذه الطرحة، هذه الطرحة ديالتها زوينة وكبيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف ما شاء الله، الا كانت كتعجبكم بحال هادشي ديال الهدايا اللي كتجيني قولوا لي نبدا نوريكم. راه كيجوني والله حتى كيجوني، كنبغيش نصور. شوفوا ما شاء الله عريضة، شوف الطرف ديالها كيفاش داير، الخامة ديالتها زوينة. الخامة ديالتها واعرة. جاتني هاد الساعة، جاتني هاد الساعة، جاتني هاد الساعة. جاتني هاد الساعة ما شاء الله. شوفوا كيفاش دايرة. جابت لي هي نفسها، جابت لي العباية، وجابت لي ساعتين، وجابت لي هذا العطر. تعطرت به، حيدت ليه الكرتون، جابت لي هذا العطر. العطر ما شاء الله حلو، ريحته حلوة. هذا العطر، زوين وريحته باردة. انا دوك العطورات المجهده انا ما كنبغيهاش وما كنحملهاش. وجاني هاد ال sac من اثيوبيا، جاني هاد ال sac من اثيوبيا، فيه جيب واحد وجلد، جلد ما شاء الله. شوف فيه جيب واحد، يعني حطي فيه اللي تبغين، ولا بغيتي شي حاجة ما تضيعش لك وتبقايش تقلبي عليها. شوفوا هي حزامها، الحزام ديالها تقدري تزيدي تنقصي. شفتي ما شاء الله. شوفوا الخياطة ديالتها، الخياطة ديالتها من الجلد ديالها، منها فيها. وهذا جلد وهذا الشعر الماعز، هذا شفتي، هذا شعر الماعز، هذا شعر الماعز ما شاء الله. شفتي وجاتني هذه من اثيوبيا، حتى هي من اثيوبيا، نفس هذه، نفس هذه جاتني مع هذه porte-clés، porte-clés ديال المفاتيح ديال السوارت، شكل الدله ديالهم ديك ديال القهوة اللي كيصاوبوا فيها القهوة تما في اثيوبيا. هذا الشكل ديال البراد ديال قهوتهم زوينة. وجاتني هاد اللبسه، ولكن مشكلة اللبسه هذه اثيوبيه، المشكلة ديالتها وهي زوينة، ولكن هذا العنق عريض. يعني فكرت ناخذ منها من هنا، لازم نقص من هنا من هاد الاطراف ونطلع الخياطة باش الكل يصير هو هذاك في المقاس، حيت هما تبارك الله دوك الافارقة راه طوال وعراض، يعني هذا كبير كبير مرة. نو صعيب الوحدة تلبسو صدرها باين وداكشي خايب، كيعجبنيش انا ال col الا ما كانش مجموع بحال هكا مستحيل نشري، لازم يكون. فكرت نقص من هنا، ندخل فيها الخياطة من هنا، نقص هذا ويصير هذا، يصير ال col مجموع بحال هكا. ياك اش رايكم البنات؟ اما هي والله تزوينه، هانتم شوفوا، شفتوا داك style ديال الافريقيات، ملابس الافريقية، وحتى هذا الثوب ديالهم زوين، تلبسيه الشتا تلبسيه صيف. انتم شوفوا، شفتوا، شوفوا الاكمام، وفيها هذا style زوين، style هذا زوين. يلا قولوا لي اش رايكم هاد الهدايا، واش عجباتكم، واش بغيتو نبقى نشارك معكم الكادوات. ايوا نخليكم ونهاركم مبروك.